بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. دعا نوح قومه سرا كما دعاهم علنا، وأمرهم باستغفار الله تعالى، وذكرهم بعاقبة التائبين المستغفرين، ووعدهم بالرزق الوفير وبالأموال والبنين إن هم اتبعوا دعوته، فما زادهم كلامه إلا استخفافا واستكبارا. يا يوحى، أين مهدي؟ وأين أتباع نوح؟ هم بخير، ولكن القرية احترقت. أعرف، ولكن أين مهدي؟ لا أعلم عنه شيئا حتى الآن. كيف هذا؟ بعد الحريق الظلام حل على القرية. ابحثي عنه يا يوحى، وأبلغيه أني بخير. سمعا وطاعة يا مولاتي. نعم، سمعت مولاي السراجي يقول هذا. الصامق سوف يتزوج من هوزاء بعد أيام؟ كيف؟ هذا ما سمعته بنفسي يا مهدي. لابد أن يكون هناك حل سريع. لقد أرسلتني مولاتي لأطمئن عليك وأعلم إن كنت في أمان. أي أمان؟ أي أمان سوف أكون فيه إذا تزوجت هوزاء من الصامق؟ بإذنك يا مهدي. إلى متى يظل أهل المال هم من يتحكمون في هذه الحياة؟ إلى متى؟ متى ننتصر يا نوح يا نبي الله؟ متى ننتصر يا نبي الله؟ متى ننتصر؟ أيتها الآلهة، انقذي بلادنا من هؤلاء العصاة. أغيثينا أيتها الآلهة، لقد حرقنا من أجلكم كل أخشاب القرية، ونحن على أتم استعداد لحرق كل شيء للقضاء على دعوة نوح. يا قاصرة، أنا لا أدخر أي جهد في إشاعة أن نوحا رجلا مجنونا، أعرف كم أنت مخلصة يا والهة، ولكن أولادي يتبعون دين أبيهم. ولكن كنعان معنا. إنه هائم في حب هوزاء الأميرة، يريد الزواج بها؟ ولن يحدث هذا طبعا يا قاصرة، هذا مستحيل. لماذا يا والهة؟ كيف؟ أنا أخطط للزواج بالأمير السراجي. ماذا تقولين يا قاصرة؟ بعد القضاء على نوح ودعوته سأتزوج الأمير. يا لك من شريرة. في هذا الوقت سأسهل لكنعان الزواج بهوزاء على أن يتعاون معنا. اطمئني، كنعان عدو لنوح ولدعوته. إذن فلنجتمع على ذلك الهدف العظيم. لا أستطيع أن أتحمل أن يتوقف نبي الله نوح عن بناء السفينة ولأي سبب. لن يتوقف يا مهدي، لن يتوقف. هل لديك من حلول يا شائك؟ سنسافر جميعا إلى أقرب مكان نحمل منه الخشب. وأين هذه الأماكن؟ أعرف أماكن فيها أشجار يا مهدي. إذن فلنذهب إليها. هوزاء اتبعت دعوة نوح. كنا نلهو معا في حديقة قصر السراجي ونحن صغار. سوف تتزوج من الصامق خلال أيام. لن يحدث. ماذا تقول يا شائك؟ هوزاء ستأتي معنا لنجلب الأخشاب يا مهدي. سنقوم بخطف هوزاء من القصر قبل زواجها. وهل أعددتم خطة لهذا؟ نعم، سنذهب كلنا لنأتي بالأخشاب، وسوف يكتمل بناء السفينة. انتظر مني توقيت خطف هوزاء.
نوح لن يستطيع أن يبني السفينة يا مولاي. سنرى ذلك في الفترة القادمة. ماذا لو استبدلت السامق بكنعان كزوج لهوزاء؟ ماذا تقولين يا قاصرة؟ ابنة الأمير تتزوج من ابن نوح الفقير؟ في هذا ضربة قوية لنوح وأتباعه، حيث أن ولده لم يتبعه فنال أجمل جائزة. وما هي يا قاصرة؟ هوزاء ابنة الأمير العظيم. ولكني أعطيت السامق كلمتي. السامق لا يريد سوى مصلحته يا مولاي. لا أتخيل ذلك أبدا. هوزاء تتزوج هذا الفقير؟ لا لا، مستحيل. فكر في الأمر، ربما كان أفضل الحلول. هذا ما قاله لي مهدي. يسافرون لقطع أخشاب من أماكن أخرى؟ نعم، على أن نظل نحن هنا نحمي السفينة. وماذا لو فشلوا في ذلك؟ أجينا تقول أنها تعرف أماكن كثيرة بها أخشاب. وماذا عن زواج كنعان؟ القرية تتحدث عن ذلك. لا أظن أنه سوف يحدث. وماذا لو حدث؟ هو أمر لا يهمنا فيه سوى هوزاء. لا أظن أن أباها سيوافق على هذا أبداً. أريدكم أن تساعدوني في الخروج من هنا يا أوجينا. سنحاول بكل قوة يا هوزاء، فاصبري. لا أريد أن أتزوج بهذا الضال. اطمئني اطمئني، لن تتزوجي سوى إنسان مؤمن. إني أخاف على مهدي من أبي. ماذا؟ علمت أنه لم يشارك في حرق القرية. إنه معنا، وخلال أيام سنكون كلنا خارج المدينة. وهل سأكون معكم يا أوجينا؟ إن شاء الله. هيا، سأنصرف الآن. لا تتركوني وحدي. اطمئني يا هوزاء. ماذا تقول يا سراجي؟ لمصلحتنا كلنا أن يتزوج كنعان من هوزاء. وأين راحت هيبتي كرامتي؟ إذا فعلت هذا سأدعم أنا نوحا. ماذا تقول يا سامق؟ تدعم نوحا؟ نعم، أحضر له الأخشاب وأجعله يبني سفينته. لهذه الدرجة أنت تحب هوزاء؟ هل تريد لابن نوح الفقير أن ينتصر على السامق؟ لا، هذا لن يكون. هذا هذيان لم أتوقع أن أسمعه منك أبدا. أنا أفعل أي شيء. إذن هوزاء لك وأنت لها يا سامق. ومتى يكون الزواج يا أمير؟ أعد للزواج عدته ونحن معك يا سامق. خلال أيام يكون عرسنا. ليس أمامنا أي اختيار غير أن نتبع ما اتفقنا عليه مع شائك. ولكن هل رحلة الذهاب والعودة بالأخشاب آمنة؟ لا أعرف يا حام، ولكن أجينا أكدت أنها تعلم كل صغيرة وكبيرة عن الطريق. إذا عادوا بالأخشاب سنعود لمعركة جديدة مع السراجي والسامق. لا، سنجهز مخازن سرية لإخفاء الأخشاب ونخرج منها ما نشاء.
دون أن يظهر هذا لأعدائنا. إنها مرحلة خطيرة سوف نمر بها. أي عمل يغير وجه التاريخ لا بد فيه من تضحيات. شائك، لقد أعلنوا موعد العرس. لا تهتم كثيرا يا مهدي. ماذا تقول؟ هوزاء ستكون معنا في رحلتنا. وكيف سيحدث ذلك؟ لا بد أن نضع خطة لخطف هوزاء، إما من قصر السراجي أو أثناء العرس. إنها فتاة مؤمنة على دين نبي الله نوح. لن نتركها وحيدة، لا تقلق. ولكن اقتحام القصر أمر مستحيل يا شائك. لدينا طرق كثيرة لذلك يا مهدي، قلت لك لا تقلق. الآن وقد أحرقنا المدينة كلها، لم يعد أمامك يا نوح غير أن تستسلم لأمرنا وتعبد آلهتنا. لقد انتهيت أنت وفزت أنا. أيام قليلة وسوف يكون أولادي وزوجاتهم وأولادهم عبادا للآلهة. لقد هزمناك يا نوح، لقد هزمناك أيها الزوج الضال. هزمناك إلى الأبد. عاش نوح في معاناة حقيقية مع قومه، ولكنه لم يمل أبدا من الدعوة إلى التوحيد وترك عبادة الأصنام. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لقد اقتربت يا نوح من تحقيق هدفك رغم كل شيء، ومع كل هذه الصراعات اقتربت من بناء سفينتك بحول الله وقوته. لعل هؤلاء الذين يتحدون الحق أن يعودوا إلى رشدهم قبل فوات الأوان. سنذهب كلنا في هذه الرحلة كي نعود بالأخشاب. نتمنى لكم السلامة في الذهاب والإياب يا طاغورة. إذا حدث لنا أي شيء لا تتراجع يا يافث، لا تتراجع أنت وإخوتك عن مساعدة نبي الله نوح. لا يمكن أن أترك أبي، لا يمكن. الليلة عرس هوزاء، ويا لها من ليلة صعبة عليها وعلى مهدي. لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. هي آمنت، وكان لابد أن تتزوج رجلا مؤمنا مثلها. أظن هذه الزيجة لن تحدث، وإن حدثت فلن تستمر. ليس أمامنا سوى الوقوف خلف نبي الله نوح. هذا هو الهدف العظيم يا طاغورة. نعم يا يافث، نعم. بيدك أن تتزوج بمن تحب يا مهدي. ماذا تقصدين يا أمي؟ عد إلى عبادة الآلهة حتى تستطيع أن تنال عفوها. أي آلهة هذه التي أرجو أن أنال عفوها يا أمي؟ إنها أصنام وأحجار. هوزاء حبيبتك تضيع منك، أليس كذلك؟ هوزاء حب عمرك يا ولدي. ما شاء الله كان، وما لم يشأ لم يكن. من أين جئت بهذه الكلمات؟
لعل الله يهديك يا أمي وتؤمنين به. اليوم زواج هوزاء بالسامق. لا أملك غير الدعاء يا أمي. يا ولدي، السراجي لن ينسى لك أبدا أنك لم تشارك في حرق الأشجار. أعرف أنه يبحث عني كي ينتقم مني. فماذا أنت فاعل يا مهدي؟ لن أعود لدينكم وضلالكم أبدا. وماذا ستفعل وقد أغويت هوزاء بدين نوح؟ إنها تعرف جيدا أن هذا هو دين الحق. أنتم ضعفاء يا مهدي، ضعفاء. بل أنتم أضعف مما تتخيلون. أنا أعمل كل شيء في هذه الحياة لمصلحتك يا هوزاء، فعودي، عودي يا ابنتي، عودي لدين الآباء. بل عد أنت يا أبي إلى رشدك واتق الله. أنا؟ أنا مشفق عليك يا ابنتي. بل أنا في غاية الخوف عليك من عقاب الله يا أبي. عقاب الله؟ أنا أخاف عليك من لعنة الآلهة. لن أتزوج بالسامق الضال. هو موضوع قد انتهى ولا نقاش فيه. أإلى هذا الحد هنت عليك يا أبي؟ ابتعدي عن نوح ودينه، وأنا أغير رأيي وأبعد عنك السامق. لن أترك ديني ولن أتزوج بالسامق. إذن سوف تتزوجينه رغم أنفك. هذه ليلتي، ليلة عرسي التي انتظرتها كثيرا، وكنت أكتم حبي لسنوات عديدة. الليلة ليلتك يا سامق. طاب يومك أيها الأمير. قطار العجوز، ماذا تريد؟ هو طلب صعب، آمل أن تنفذه لي. ليس هناك شيء صعب، قل ماذا تريد؟ أريد منك أن قل يا قطار، تكلم. أريد منك أن تترك هوزاء لمهدي ولدي. أتركها لمن؟ أريد منك أن تترك هوزاء ليتزوجها مهدي. ماذا تقول أيها العجوز المخرف؟ ولدي يحب هوزاء وهما على دين نوح، فاتركها له. لقد كبرت في العمر ولا تدري بماذا تنطق. أنا أب لولد وحيد أريده سعيدا في حياته، فاتركها له. أيها العجوز الشقي، اخرج من هنا، اخرج وإلا قتلتك، اخرج. أتضرب شيخا انحنى ظهره أيها الأمير؟ أفضل من أن أقتلك. هيا. لا تحزني يا مولاتي، إنه قدرك. أكره هذا الرجل. ماذا نفعل يا مولاتي؟ نحن ضعفاء أمامهم. أريد أن يعلم مهدي بهذا الأمر. لقد علم يا مولاتي. علم؟ وماذا قال يا يوحى؟ هو في غاية الحزن ولا يعرف كيف يتصرف. هل كتب علينا أن نفترق يا مهدي؟ اصبري يا مولاتي. لا أتصور أن الليلة عرسي. أين أنت يا مهدي؟ أين أنت؟ علينا أن نستعد للنزول. الأمير في انتظارنا.
هل حان وقت الفراق؟ لا أملك أي شيء في هذه الحياة غير إيماني وتوحيدي. لك الله يا هوزاء، لك الله. لقد أعدت أوجينا وشائك كل شيء يا مهدي. طغورة، ماذا تقولين؟ سيقومان بمهمة كبيرة أثناء العرس. كيف؟ ومتى فكروا وخططوا واتخذوا هذا القرار؟ تدخل قصر السراجي وتقوم بعمل حريق بسيط في الحديقة. ولماذا أقوم بهذا الحريق؟ حتى ينشغل الناس عن العرس بالحريق. ووقتها ينقض شائك وأوجين لخطف هوزاء. أمامنا ساعة واحدة كي تنفذ هذه المهمة، وسأكون معك. ستكونين معي؟ كيف؟ لا تسأل عن أي شيء. هيا. الأميرة هوزاء، سوف تعيشين معي هنا في قصري. ألا تدري أني لا أطيق الحياة معك؟ سوف تعتادين الحياة معي، فأنا أمير ابن أمير، وأنا على دين نوح نبي الله، وأنا أعبد الأصنام، ولكني سأتزوجك شئت أم أبيت. الموت عندي أفضل من الحياة معك. ضاع ولدي، ضاع ولدي. أنت من فعلت هذا بولدنا يا قطار. اصمتي أيتها الضالة. ماذا لو اتبع مهدي السراجي ودخل في حاشيته؟ كان سيزوجه بهوزاء. اللهم انصر نوحا على هؤلاء العصاة المغرورين. أي نصر تتوقع يا قطار؟ اذهب، اذهب وابحث عن ولدك المجروح، المجروح حزنا على حبيبته. ولدي معه رب العالمين، سوف ينجيه من كل هذا. رب العالمين؟ كم أنت رجل سفيه، سفيه مثل نوح. ربما كنت أنت من تجهلين حقيقة الأمر. نوح سينتصر. لقد انتهى نوح للأبد يا مجنون. اذهب، اذهب وابحث عن ولدك. حريق كبير في قصر مولاي السراجي. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لقد اكتمل بناء السفينة، اكتمل بعد سنوات من العذاب مع هؤلاء العصاة. فماذا أنت فاعل يا نوح بعد ذلك؟ ماذا فعلت يا نوح فينا بكل ما تقوله لنا من تخاريف وأساطير؟ يا كنعان، أما آن لك أن تعود للحق وتؤمن بدعوة أبيك؟ أنا لا أؤمن إلا بآلهتي. كانوا رجالا صالحين،
أقام الناس لهم تماثيل ثم عبدوهم من دون الله. أتريد أن تقول إن الآلهة كانت تعبد إله نوح؟ هم ليسوا بآلهة يا أخي، هم عباد صالحون، ولكنكم قوم ضالون مضلون. لا، لن أرجع عن عبادة الآلهة، ولسوف ترون الهزيمة قريبا. إنك لا تهدي من أحببت. هذا ابن نبي الله وما زال على ضلاله. من هذا الذي تجرأ وحرق قصر السراجي واختطف ابنته في ليلة عرسها؟ من هذا؟ شائك ومهدي يا سراجي ورفاقهما خطفوا عروسي، سرقوا فرحتي. وأين ذهبوا يا سامق؟ ها؟ وأين كان حراسك وقتها؟ ماذا تقول يا سراجي؟ أين كان حراسك وقت أن خطفوا ابنتي؟ وأين كان حراسك وقت أن حرقوا حديقتك وقصرك؟ يبدو أن الحرب لم تنتهي بعد. ليس لهم أي أثر في القرية. ابحث عنهم في كل مكان، ابحث عنهم في كل مكان على وجه الأرض. أشعر أننا مقبلون على أيام عصيبة يا سراجي. لا أعرف كيف أشكرك يا مهدي. الفضل في هذا لشائك وطاغور وأوجينا. كدت أفقد الأمل. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. لا أعرف بماذا يشعر أبي الآن، ولكنني لم أجد حلا غير ذلك يا مهدي. لعل هذا الأمر يجعله يعيد التفكير فيما يفعل. لقد حرقوا كل شيء من أجل إفساد ما يفعله نوح، والله متم نوره. وماذا نحن فاعلون يا مهدي؟ لقد جئنا إلى هنا كي نجمع هذه الأخشاب. نعم، هنا أشجار كثيرة جدا. كم أنا سعيدة. سنجمعها ثم نعود بها لبناء السفينة. من منكم يعرف أين ذهب مهدي بهوزاء؟ من يعرف منكم سوف أعطيه هذه الجوهرة الثمينة. من يدلني على وجود هوزاء ومهدي سوف يكون من رجال الآمنين. أين ولدك يا قويسة؟ لا تقل ولدي يا أمير، لا تقل ولدي، فأنا لا أعرف عنه شيئا ولا أريد أن أعرف. أين ولدك يا قطار العجوز؟ أين عجوز القرية؟ هوزاء! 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 أين أنت في الصحراء يا هوزاء؟ هوزاء! أين أنت يا هوزاء؟
عودي إلي يا هوزاء. أين أنت في الصحراء يا هوزاء؟ يا هوزاء! هوزاء! أين أنت يا هوزاء؟ أين أنت يا ابنتي؟ هوزاء! عودي إلي يا هوزاء. لماذا تبعت أبي نوحا؟ لماذا تبعته يا هوزاء؟ هوزاء، هوزاء، هوزاء. لماذا تبحث عن هوزاء يا كنعان؟ ماذا؟ أبحث عن هوزاء كي أعيدها إليك يا أمير. هل تحب هوزاء يا كنعان؟ أريد أن أعيدها لعبادة الآلهة ثم أتزوجها. من الذي اختطف ابنتي؟ من؟ لا أدري. المهم أن تضع يدك في يدي لنعيد هوزاء يا أمير. لكنك إذا ما تزوجت هوزاء كان هذا عار كبير. أنا أحب هوزاء وأكره دين نوح وأتبع نفس دينك. ابحث معنا لنعيدها من يد هؤلاء المفسدين. ابحث معنا. هيا يا مهدي، هيا، نريد أن ننهي مهمتنا قبل أن يعرفوا مكاننا. هذا ما أخشاه يا شائك، هذا ما أخشاه. إذا عثروا علينا فلن يتركونا أبدا. وستعود هوزاء إلى السراجي والصامق، وهذه مصيبة كبرى. استريحي أيتها الأميرة، ودعينا نحن نقوم بقطع الأشجار. ولماذا لا أعمل معكم؟ لأنك أميرة ولم تتعودي على مثل هذه الأشياء. أنا أفعل أي شيء من أجل نبي الله نوح. الحمد لله، إننا على الحق، نتبع دين نوح عليه السلام. لا أدري لماذا لا يعود أبي إلى رشده ويسلم لله وجهه. لأنه يخشى على ملكه وسلطانه. وهل اتباع الحق يمنعه من الملك والسلطان؟ بالطبع لا، ولكنه متمسك بغيه وضلاله. اللهم اهد قلب أبي. القرية كلها تبحث عنكم يا مهدي. القرية كلها ستنتقم منكم يا مهدي. أين أنت يا ولدي؟ احذر يا ولدي، أخشى عليك من غضب القرية كلها يا مهدي. لقد تعبت أنت اليوم يا أوجينا. كل شيء يهون في سبيل الله أيتها الأميرة. لست أميرة، بل أختك في الله. نعم، أختي في الله، وسنظل هكذا طوال العمر. أخشى أن يعثروا علي فيعيدوني مرة أخرى. لن تعودي ولو كان الثمن روحي. ظل نوح وأبناؤه الصالحون يبنون السفينة منتظرين الوعد الرباني العظيم.
أنتظر لحظة النصر على هؤلاء الأشرار. ولكن نوحا أكثر صبرا يا يافث، لم ييأس من روح الله أبدا، بل ظل متماسكا طوال الوقت. لا أدري متى يعود هؤلاء الضالون عن ضلالهم. أهل الباطل مصرون دائما على عنادهم، يعلمون الحق ومع ذلك يحبون مخالفته، جحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. اللهم انصرنا وثبت أقدامنا يا رب العالمين. شائك، لقد أنجزنا شيئا عظيما. نعم أنجزنا، المهم أن ننتهي قبل أن يصلوا إلينا. أتمنى وأدعو الله أن يتم علينا نعمته يا شائك. نعم، لابد من استكمال بناء السفينة. يا هوزاء، هوزاء يا ابنتي. أين أنت يا ابنتي؟ يا هوزاء. أبي، لقد اقترب من هنا يا أوجينا، ماذا أفعل؟ لا تخافي، إن الله يدافع عن الذين آمنوا. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وعلى جميع أنبياء الله ورسله، آمين. من شيم الأنبياء خاصة أولي العزم الصبر وقوة التحمل، وها هو نوح يفعل هذا بكل حب وصبر على ما يفعله هؤلاء العصاة، وسيظل هكذا حتى يقضي الله أمرا كان مفعولا. هيا يا رجال، هيا أشعلوا النار في كل الأشجار. هيا هيا، لقد غطت النيران سماء المدينة. لقد أدينا مهمتنا بكل نجاح. ستنال مكافأة كبيرة يا عسير. سام، علينا أن نحرس السفينة من أي مكيدة. نعم يا أخي. أخشى أن يصيبها سوءا من هؤلاء القوم. إنهم قوم ظالمون. اللهم اصرف عنا كيدهم يا رب العالمين. انظر يا أخي، من هذا الذي يريد حرق السفينة؟ لا أعرف، ولكن لا بد من مواجهته. هيا انصرف من هنا، هيا. لن أنصرف من هنا قبل أن أحرق هذه السفينة. هيا انصرف من هنا حالا وإلا عاقبتك. أي عقاب تملكونه أيها الضعفاء؟ هيا انصرف واطفئ هذه النار، هيا. لقد جئت لأقوم بعمل كبير يذكرني به قومي. وما هو هذا العمل يا رجل؟ أن أحرق السفينة لكي أقضي على نوح ورسالته للأبد. روحي فداء لهذه السفينة. من أنت؟ لا يشغلنك من أنا يا حام، اتركني وإلا أحرقتك. لن أتركك ولو كان الثمن روحي. من؟ ظلوم؟ لماذا تريد أن تفعل هذا يا عدو الله؟ إنني أحمي آلهتي مما تفعلون. بل أنت تحمي نفسك أيها الشقي. لابد أن يذكرني التاريخ للأبد.
ألم أقل لك إن هزيمة نوح قادمة؟ إن نصر الله آت يا قويسة. لقد احترقت كل أخشاب المدينة، ولن يكون للسفينة أي أثر. كيف تجرؤين على معاداة نبي الله؟ هل تصدقين أنه نبي؟ نعم، إنه نبي مرسل برسالة التوحيد. وأنا أقول لك إنه مجنون، مجنون. وأنا على يقين أنه رسول من عند الله. لك ما شئت، ولكنكم لن ترثوا هذه الأرض. الله سيرث الأرض ومن عليها يا قويسة. يا لك من حمقاء، حمقاء! أردت أن أكون جديرا بقاصرة، فحاولت أن أحرق السفينة كي أنال رضاها وأكون كبيرا في عينيها، ولكنني فشلت. نحن لا نعلم في أي شيء يفكر هؤلاء القوم. أحلم باليوم الذي سنترك فيه هذه البلدة. ثقي أن ما نحن فيه لن يستمر مهما طال الزمن. إني أتعجب من موقف والها. إن الهدى هدى الله. نوح زوجها يا حام، ووالد أبنائها. ماذا نملك نحن لقلب أغلقه الله بحكمته؟ أصبت. وماذا عن بناء السفينة؟ ننتظر عودتهم بالأخشاب سريعا. أتظن أنهم سينجحون فيما يسعون إليه؟ أتمنى ذلك من كل قلبي. اللهم انصر نبيك نوحا. لقد هربت هوزاء مع علية القوم. أظنهم لن يعودوا إلى هذه البلدة أبدا. وربما عادوا مرة أخرى. علينا أن نكون على أتم الاستعداد لهم. حتى وإن عادوا، حتى وإن دخلت هوزاء في دين نوح، لقد انتهوا تماما. رجوع هوزاء مرة أخرى سيمكن كنعان من الزواج بها. كيف هذا؟ لا أفهم ماذا تقصدين. إذا فرضنا أن السامق فشل في إعادتها، ثم ماذا؟ ونجح كنعان في هذا، سيكون لكنعان مكانة كبيرة في القرية عند السراجي. وتكون هذه الخطوة في غاية الأهمية نحو ضرب نوح نفسه، على أساس أن ولده أعاد هوزاء إلى عبادة الآلهة مرة أخرى. إنني أخطط للقضاء على نوح بكل مكر وذكاء. يا آلهتي، يا ود، يا سواع، أعيدوا إلي ولدي مهدي، وسأعطيكم كل ما أملك. يا آلهتي العظيمة، أريد الزواج بقاصرة التي أحبها. يا آلهتي، صبوا غضبكم على نوح ومن معه. أعينوني يا آلهتي، إني أريد الزواج بها. يا آلهتي، لكم مني كل ما أملك، فقط أعيدوا إلي ولدي مهدي. إذا تزوجت قاصرة فسوف أخدمكم يوما واحدا في الشهر. ما هذا الكلام؟ يا لك من عابد بخيل. لماذا يا قويسة؟ تعطي الآلهة يوما وتعطي لقاصرة بقية الأيام؟ وهل الآلهة في جمال قاصرة؟ تبا لك ولأمثالك يا ظلوم.
يا آلهتي، صبوا غضبكم على قويسة. إنها أخشاب قليلة ولن تفيد كثيرا. لا نملك إلا أن نحملها، هذا ما استطعنا جلبه من أخشاب. لابد أن نجلب المزيد منها. نحن نفعل ما بوسعنا لإتمام ذلك. إن قومنا يحاربون نبي الله من أجل أصنام لا تنفع ولا تضر. إنها غشاوة على أعينهم، فلا تحزن عليهم. ماذا لو آمن هؤلاء الناس؟ هم الذين اختاروا طريق الضلال. اللهم انصر نبي الله. ما الذي جعل هؤلاء الناس يحملون الأخشاب بهذا الشكل؟ إنه الإيمان واليقين بأن ما يفعلوه هو الحق، وأن نوحا هو نبي الله أرسله بالهدى، ولكن أكثر الناس لا يفقهون. أين أنت يا ابنتي؟ يا هوزاء! ماذا لو رآني أبي الآن؟ ماذا سأفعل؟ ربما قتلني. إنه لا يدرك ماذا يفعل بي أو بنفسه. وجاهد المؤمنون لبناء السفينة بكل الطرق من أجل الانتهاء من هذا العمل الشاق. ظل نوح يبني السفينة، واستمر قومه في استهزائه حتى بدأ في الدعاء عليهم. واقترب الوعد الحق، واقتربت لحظة الحسم يا نبي الله، فلا تعبأ بما يمقرون. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وعلى جميع أنبياء الله ورسله آمين. ماذا يريد هؤلاء من رجل يقول ربي الله؟ ماذا يريد هؤلاء من نبي يدعو إلى التوحيد ليخرجهم من الظلمات إلى النور؟ لك الله يا نوح، أنت ومن اتبعك من المؤمنين.
عليكم أن تنصحوا أزواجكم بالبعد عن نوح يا صلب. نحن مع أزواجنا حتى آخر لحظة في عمرنا. ماذا تريدين يا والهة بعد أن اتهمت زوجك بالجنون؟ هو بالفعل رجل مجنون ترك دين الآباء. أرسله رب العالمين بالحق وأرشدنا إليه. لن تعود يا صلب، لا تنصحي من أغلق الله قلبها. لن أعود، بل أنتم من ستركعون أمامنا تنتظرون العفو. لن يحدث هذا أبدا، وإن غدا لناظره قريب. هيا هيا بنا سراجي لنبحث عنها مرة أخرى. ابحث عنهم في كل مكان، ابحث عنهم في كل مكان على وجه الأرض، في كل مكان يا سراجي. دع السراجي وشأنه، أنا من سيبحث عنها، فلقد وعدني أبوها السراجي هذا بالزواج بها إذا عثرت عليها. لماذا تقول ذلك؟ لأنني أنا أحق بها من أي أحد، فمن في مثل جمالها أولى بها شاب مثلها. ابحث معنا لنعيدها من يد هؤلاء المفسدين، ابحث معنا. سأحاول جاهدا أن أعثر عليها بأي طريقة. علينا أن نضاعف مجهودنا حتى نصل إلى مبتغانا. إذن علينا أن نعمل ليل نهار. أيتها الآلهة، أيتها الآلهة، لقد اشتد خوفي على ولدي، فأعيدوه إلي، أعيدوه إلي، وسأبذل كل جهدي في القضاء على نوح وأتباعه. أعدك أيتها الآلهة، سأقضي على نوح وأتباعه. وماذا لو كان ابنك من أتباعه يا قويسة؟ ظلوم؟ عليك أن تتخلصي من ولدك الذي اتبع نوحا. ولدي؟ أتخلص من ولدي؟ أتخلص من ولدي الوحيد؟ كيف تقول ذلك يا ظلوم؟ بهذا المنطق تغلب نوح عليكم. إنه لمنطق غريب، وبهذا المنطق تغلب نوح عليكم. لا يمكنني أن أتخلص من نوح، لكن ولدي لا. لقد جمعنا كمية كبيرة من الأخشاب، ولكن كيف يمكن لنا أن نخبئ هذه الكمية الكبيرة؟ سنقوم بإخفائها في مكان آمن. لابد لنا أن نتحرك في اتجاه القرية. أخشى أن يعترضنا أحد في الطريق. لا نأمن ذلك، ولكن سنقوم بتدبير أمرنا. نعم، من الممكن أن نخرج في ظلام الليل. نعم، سنفعل ذلك.
شائك، كادوا أن يقتربوا منا يا شائك. لا تخف. ولكن ماذا سنفعل إذا عثروا علينا؟ لا تقلق يا طاغورة، سوف أتعامل معهم. ما هذا؟ ماذا ستفعل؟ سأدافع عني وعنكم. من هذا الذي طعنني بهذا الخنجر؟ هيا بنا نجري بعيدا، هيا هيا هيا. لم يأتوا بالأخشاب بعد. اصبر يا سام، لقد اقترب الوعد الحق. عانى أبي كثيرا من قومه. إن نصر الله قريب. انظري من هناك. من هؤلاء القوم؟ الحمد لله، الحمد لله، لقد عادوا بالأخشاب. الحمد لله رب العالمين. هيا لنحمل عنهم، هيا. سوف تبنى السفينة، هيا هيا. أحسنتم صنعا، جزاكم الله خيرا. تعبنا كثيرا وتعرضت حياتنا للخطر. علينا أن نخفي هذه الأخشاب وأن نقوم ببناء السفينة ليلا. نعم، حتى لا يرانا أحد. هل تبقى الكثير على إتمام بناء السفينة؟ سنعمل جاهدين على إتمام بنائها. هيا هيا لنأخذ بعضا من الأخشاب ونذهب بها إلى السفينة. ما هذه الأخشاب الكثيرة؟ بالتأكيد هي لبناء السفينة. إذن هم بالقرب من هذا المكان. نوح النبي الصابر المحتسب يدعو قومه ليلا ونهارا، لكنهم معرضون عن الاستجابة لأمر الله. فيا لهم من عصاه لا يدركون أن بينهم نبيا من أنبياء الله. سيظل هذا الصراع الأبدي بين الحق والباطل، فنوح صبر وتحمل وهو من أولي العزم من الرسل، وقومه ما زالوا على ضلالهم يعبدون الأوثان، ولا ترق قلوبهم العاصية لحديث نوح. لقد اشتد البلاء على نبي الله نوح عليه السلام، وما زال هؤلاء العصاة يحاربون نوحا وأتباعه. ألا يعلم هؤلاء أن الله متم نوره ولو كره الكافرون؟ واقترب الوعد الحق، واقتربت لحظة الحسم يا نبي الله، فلا تعبأ بما يمقرون. سوف نظل هنا حتى ينصرفوا. علينا أن نستعد لمعركة أكبر عند رجوعنا إلى القرية. نعم، سنقوم ببناء السفينة مهما حدث. لا تخافي يا هوزاء، فنحن معك. هوزاء، سوف نعود وننتصر. أجل، سوف ننتصر. إني ألتمس لك العذر، فهو أبوك، فلا تحزني. لا تحزني يا هوزاء، لقد أشرفت السفينة على الاكتمال بفضل الله. أيام وننتهي من المهمة. يا لها من مشاعر جميلة أن يكتمل هذا البناء ونحن معا. ترى ما الذي سيحدث بعد أن يتم نوح بناء السفينة؟ هذا أمر لا يعلمه إلا الله، ونحن نمتثل لأمر الله. نوح عليه السلام ذاق عذابا مع هؤلاء العصاة لمئات السنين. نعم، وصبر على هذا البلاء واحتسب.
يا مهدي، ائتني بهذه الأخشاب. يجب ألا يعلم أحد من أهل القرية أننا رجعنا، خصوصا أبي، حتى ننتهي من البناء كاملا. ولن يعرف أحد هذا. هيا هيا ارفعوا هذه الأخشاب، هيا. أنت يا سام ابن نبي الله، وتعلم أن الله ناصره. ماذا لو علم أبي بمكاني؟ ماذا يمكن أن يحدث؟ سوف يقتلنا جميعا. يا إلهي أغثنا، أنت القوي ونحن الضعفاء، يا رب العالمين. شائك، مهدي، قوموا جميعا، هيا هيا بنا. ماذا هناك؟ أسمع حركة بالخارج. فليهدأ الجميع، لا أحد بالخارج. لقد سمعت أصواتا بالخارج فخفت. لا تخافي يا هوزاء، هيا نامي. أخيرا وجدتك يا هوزاء. كنعان. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا. صدق الله العظيم. ما بين الفرج والشك أقدار لا يعلمها إلا الله. يتذكر نوح عليه السلام. وفي أمر السفينة قال بعض علماء السلف إن الله قد أمر نوحا عليه السلام بأن يغرس شجرا وأن ينتظره، فقام نوح بغرس الأشجار وانتظر 100 عام ثم قطعه وبنى السفينة في 40 عاما، وقيل في 100 عام. عاش نوح في معاناة حقيقية مع قومه، ولكنه لم يمل أبدا من الدعوة إلى التوحيد وترك عبادة الأصنام. المجنون المجنون. ماذا تريد منا يا نوح؟ نحن لا نريد أن نعبد إلهك هذا، لا حاجة لنا به، لن نعبد إلا آلهتنا. هيا اذهب من هنا، أنت يا نوح مجنون. وقف نبي الله نوح يدعو قومه للتوحيد ولعبادة الله الواحد الأحد وإفراده بالعبادة، ولكنهم أعطوه ظهورهم ووضعوا أصابعهم في آذانهم
سيظل هذا الصراع الأبدي بين الحق والباطل، فنوح صبر وتحمل وهو من أولي العزم من الرسل، وقومه ما زالوا على ضلالهم يعبدون الأوثان، ولا ترق قلوبهم العاصية لحديث نوح. ظل نوح يدعو الناس لتوحيد الله وترك عبادة الأصنام، واستمر هذا الأذى لنوح عليه السلام وأتباعه طوال فترة دعوته للرجوع عن عبادة الأصنام والدعوة إلى الدخول في دين الحق. نوح النبي الصابر المحتسب يدعو قومه ليلا ونهارا، لكنهم معرضون عن الاستجابة لأمر الله، فيا لهم من عصاه لا يدركون أن بينهم نبيا من أنبياء الله. ونوح على صبره وإيمانه يدعو لهم بالمغفرة: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. لا أدري ما الذي فعله أبي نوح كي يظلمه قومه كل هذا الظلم. أبي يدعوهم إلى الحق والهدى والرشاد. لماذا يبدو عليك الحزن هكذا يا يافث؟ من شدة الظلم الذي يقع على أبي من قومه يا كنعان. أبي نوح لا يريد أن يكف عن دعوة قومنا، وهم قد ملوا منه يا يافث، فانصحه أن يبتعد عن هذه الأفكار الغريبة. سراجي، ترى ماذا يريد منا ومن قومنا هذا الرجل الذي يدعى نوحا؟ يقول إن عبادة الأصنام باطلة. باطلة؟ يا له من مجنون. تحمل كل هذا الأذى من أجل إتمام رسالته عليه السلام. تصنع سفينة في الصحراء يا مجنون. إنك حقا كما قالت عنك زوجتك رجل مجنون. هل تتخيل حقا أنها سوف تسير في الصحراء؟ يا رجل، عد إلى صوابك، فقد أصبحت أضحوكة يسخر منها الكبير والصغير. ها هو نوح قد استجاب لأمر الله تعالى، زرع الأشجار من أجل بناء السفينة، ولا يلتفت إلى استهزاء قومه. يعمل ليلا ونهارا مطيعا لأمر الله حتى يقضي الله أمرا كان مفعولا.
سيظل هذا الصراع الأبدي بين الحق والباطل، فنوح صبر وتحمل وهو من أولي العزم من الرسل، وقومه ما زالوا على ضلالهم يعبدون الأوثان، ولا ترق قلوبهم العاصية لحديث نوح. ظل نوح يدعو الناس لتوحيد الله وترك عبادة الأصنام، واستمر هذا الأذى لنوح عليه السلام وأتباعه طوال فترة دعوته للرجوع عن عبادة الأصنام والدعوة إلى الدخول في دين الحق. نوح النبي الصابر المحتسب يدعو قومه ليلا ونهارا، لكنهم معرضون عن الاستجابة لأمر الله، فيا لهم من عصاه لا يدركون أن بينهم نبيا من أنبياء الله. كيف أدافع عن أبي نوح وهو يقول إن الآلهة ليس لها أي فائدة، وإن ما نفعله نحن هو شرك بالله كما يدعي؟ يا كنعان، إن كنت تريد أن تظل على الكفر فكن كما شئت، ولكن حق حماية أبينا هو واجب علينا. لا تقل على الكفر يا يافث، بل أنتم العصاة للآلهة. ألا ترى أن الناس قد زادوا في تعذيبهم لأبينا والاستهزاء بدعوته ونبوته يا كنعان؟ لا أدري ما الذي يجري في عروقك يا كنعان. تترك أباك في حالة من الاستهزاء والعذاب ولا يرق قلبك له؟ عليه أن يرجع أولا عن دعوته هذه التي أصابتنا كلنا بالعار في قومنا. أي عار تقصد يا كنعان؟ والله لا أجد عارا أكبر من تكذيب نبي الله. يبدو أن الحديث معك يا كنعان لا طائل من ورائه. إذن هذا فراق بيننا وبينك يا كنعان، هذا فراق. ماذا تفعل يا كنعان وأنت ابن أول الرسل نوح عليه السلام؟ أعني يا إلهي على هذا الرجل، أعني على ما يدعو إليه، أعني يا ود، أعني يا إلهي، أعني. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر، فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. صدق الله العظيم. يا نوح، حان وقت الوعد الحق، وقت القضاء الإلهي. يا نبي الله، حان الوقت لتخرج من هذه القرية الظالم أهلها. أمر الله نوحا أن يأخذ من كل زوجين 2، فإن الحياة سوف تبدأ صفحة جديدة مع المؤمنين الصالحين. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا، فالتقى الماء على أمر قد قدر، وحملناه على ذات ألواح ودسر، تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
قال نوح لولده: يا بني اركب معنا، لكنه رفض. لن أركب معكم، سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. فقال له نوح: لا عاصم اليوم من أمر الله، ولكن ولده أبى وعصى. لن أركب معكم، سأصعد إلى جبل عظيم يعصمني من الماء. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وختاما، فإن أشهر ما جاء عن نوح عليه السلام أنهم سألوه قبل موته: كيف رأيت الدنيا يا نوح؟ فقال: كبيت له بابان، دخلت من أحدهما وخرجت من الآخر. على نبينا وعليك الصلاة والسلام يا نجي الله.